السلام عليكم أبناء التلاميذ السنة السادسة من التعليم الابتدائي. فيديو جديد ودرس جديد إن شاء الله. اليوم الدرس ديالنا غيكون في لوكتوغراف ايفالياسيون دياغنوستيك، تقويم تشخيصي، من لاباج 8. تبعوا معايا نشوفوا السؤال الأول في لوكتوغراف. شنو تيقولنا؟ ريكوبي en complétant avec e accent ou e accent e، يعني اما غادي نحطو او اكسون او غنحطو او اكسون افيك او، يعني ديال هذيك دو زو الثانيه ديال الفيمينا. عندنا هنايا اون اريني كنحطو ليها او اكسون اي او الثانيه ديال الفيمينا. اون ايدي حتى هي دو زون اكسون. فكره لا فيروسيتي حتى هي حطينا ليها accent. La férocité accent. La férocité أبناء التلاميذ هي الشراسة. la valie accent et du féminin الوادي. أنا كاتبه لكم هنايا باش خدمت هادشي لأن كيف ما كتعرفوا كان شاده التليفون بجوج اليدين باش كنصور، وواخا انا كاتبه لكم هنايا يعني سميتو راه يعني من جوز هنيكم هادشي راه سميتو، لكن راه انا كنشرح لكم كيفاش. مفهوم أبناء التلاميذ؟ لا فالي اون اميتي اللي هي او اكسون، حطينا لها او اكسون الصداقه. عندنا هنايا كيف ما كتشوفوا قدامكم هانتوما لو نينيتي ب او اكسون، ما عندهاش او ديال الفيمينا الشرف. وهنايا عندنا هنا لا غيتي السعاده. واخر كلمه كاينه هنايا، لا مازال كلمه اخرى من بعدها، une rangée او اكسون اي او دو فيمينا الصف. وعندنا اخر كلمه هانتوما تبعوا معايا، عندنا اخر كلمه هنايا هي لا فييرتي هي الفخر. مفهوم أبناء التلاميذ؟ كنتمنى باش يكون كلشي واضح قدامكم. عندنا هنايا لوميديتي هي الرطوبه، زدنا لها او اكسون. لا بوتي الجمال، لا بوتي او اكسون. لا ليبرتي هي الحريه. كيستيون نيميرو 2 دون غادي نعطيو دو نون فيمينا افيك او اكسون et deux noms féminins avec deux e accents. Avec e accent عندنا هنا la fidélité وعندنا la saleté. la saleté هي الوساخة. وعندنا هنا deux e avec accent la rainée اللي راكم كتشوفوها رانا كاتبها لكم اللي هي العنكبوت. وعندنا ليدي فكرة، هانتوما ليدي فكرة deux e accent. question numéro 3 هنايا recopier en accentuant يعني نحطو لي زاكسون كوريكتومون الملائمه، نديرو لي زاكسون الملائمه لي مون سويفو. فهاد لي مون سويفو اللي هنا نكتبوهم في الدفاتر ديالنا ونحطو عليهم لي زاكسون سويفو. عندنا ميم كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا اكسون سيركونستانسيال، لي تي aigu, après aigu, exprès aigu, un éléphant aigu, la frère رانا مكتبتهاش نسيت، لا frère الوسطانيه avec aigu. لا هنايا extensionnel لان لا ايسي كنعنيو بها ماشي ديك لا الثانيه، كنعنيو بها لا ايسي او ماشي او بيان، ماشي او دو ليو ولكن او دو بيان، اما هكا اما هكا avec accent. m'aider avec accent aigu auprès près le près. هما كلهم هنايا كتبتهم لكم. الشرح ديال لو بخي راه كتبتو قدامكم، هو اللي ما معرفش او بخي راهي معروفه، بخي حتى هي معروفه. هنايا عندنا كيستيون نيميرو 4 recopier en accordant، غادي نديرو واحد المطابقه ديال الفعل لو فيرب اونتر بارونتيز اللي هو بين قوسين avec لو سوجي والفيرب طبعا غادي يكون صرف البريزون دو لانديكاتيف. شفيقة إيرانية مونج dans le même restaurant tous les soirs، يعني شفيقة ورادية كياكلوا في نفس الغيستون
نفس المطعم جميع الأمسيات كل مساء. بما أن هنا كاين بلوريال كاينين جوج يعني شفقة إيرانية مونج غنزيدو ليها ان تي او بريزون دو لانديكاتيف. عندنا هنايا سوبر لي فاكونس ابروش ا غران با، يعني زعما سوبر لي فاكونس راهما مقربوا بواحد الخطوات سريعه. ابروش غنزيدو ليها ان تي لان عندنا هنا لي دو بلوريال لي فاكونس. عندنا هنا لو شيان بوندي، لو شيان بوندي ايكور، يعني هذاك لو شيان الكلب يجري يقفز ويجري دون تو لي سونس في جميع الاتجاهات. كور هاي زدنا ليها تي لان هادي سينغولير. لو ليفر كو جيتي اشيتي مانيفيك، لو ليفر كو جيتي الكتاب اللي شريت راه زوين بزاف. اي le verbe être troisième personne du singulier le livre singulier. les petits chiens الكلاب الصغيرة كالي، يعني كالي هما كنقولوا مجمعين لاصقين حدا امهم contre leur maman. عندنا هنا le verbe dormir au chaud dorme لان البلوريال dorme كنزيدو لها ان تي. je dors je dors et dors nous dormons vous dormez elle dorme un t. Recopie en orthographiant correctement la participe passée du verbe. يعني عندنا هنايا لو فيرب هذاك البارتيسيب باسو غادي نكتبوه كوريكتومون. tous les lettres seront distribuées، يعني هنايا واش نديرو les lettres c'est une lettre بعدا féminin au pluriel، يعني seront distribuées عندنا participe passé هو اكسون، ولكن هنا بما ان عندنا فيمينا وعندنا بلوريال غادي نزيدو e de féminin et s de pluriel. distribuer e de féminin et s de pluriel. كيف ما كتشوفوا la phrase B les meubles en étaient déménagés. les meubles en étaient déménagés. les meubles un immeuble déménager غادي نزيدو لها غير اس دو بلوريال لان سميتو on était déménagé dans la nouvelle maison. عفوا أبناء التلاميذ. oui les meubles en étaient déménagés اس دو بلوريال فقط وما نزيدوش لها دو فيمينا. les voisins جيران sont partis مشاو en vacances مشاو في عطلة au Canaries جزر كناري. les voisins sont partis ها هي partie s de pluriel فقط. le courrier saura remettre en main propre au directeur de l'usine. remis نزيدو la s بوحدها du pluriel وما نزيدوش e de féminin. les invitations seront envoyées avant la fin du mois. les invitations seront envoyées une invitation avec نزيدو e de féminin كيف ما كتشوفوا قدامكم s de pluriel. عفوا أبناء التلاميذ رجعوا قلنا question numéro 6 recopie en complétant avec près l'heure et l'heure. عندنا هنا elle se trouve près de la gare يعني يتواجد قرب la gare. les moutons et les chèvres sont dans le pré راهما في المرجع. les moutons et les chèvres راهم في المرجع. ils ramassent leur affaire يعني ils ramassent هنا علاش درنا اس لان ils ramassent leur affaire هما بزاف ديال لي زافير عندهم كل واحد عنده لي زافير ديالو ماشي واحد. بخلاف هنا elle est prêt pour la course de demain يعني هو جاهز مهيئ لا كورس ديال غدا. ils voyagent par avion avec leur père يعني الاب ديالو بوحدو هنا ما درناش اس لان singulier leur il voyage هما بزاف كل واحد بالاب ديالو فهمتوا. il voyage par avion avec leur père. recopie en complétant avec le son cas. orthographie correctement يعني هنايا عندنا لو مون كارطابل كيفاش غادي نكتبوها avec سي. لو كوالا هذاك الحيوان ديال الكوال هو بكا. لو كيبي طربوش ولا شابو ولا شي حاجه بحال كيبي المهم كيبي. لو كيبي avec K. 4 avec Q. quand avec Q. comme avec C
avec c'est. Avec c'est. المهم نكملوها بالسي. Recopier et écrire au pluriel les mots suivants: le chacal, le journal, le festival, le vacal, le fou, le hibou, le chou, le trou. le chacal هي les chacal. عفوا حنا حتى تزيدو اس. les chacal لي ماشي لو. les chacal أبناء التلاميذ. هنايا فين هي؟ ها هي هنا. هي هنايا غادي نضيفو ليها واحد الاس صافي كبيره ماشي مشكل لان ما لقيتش كيفاش ندير. لي شاكال لي جورنال افيك اكس. لي فيستيفال افيك اس. لي فال الوادي المهرجان. لي فيستيفال لي فو الاحمق الحمقى. لي هيبو هما موكا الجمع ديالها لي هيبو. لي شو داك الملفوف كنزيدو لا اكس. لي ترو كنزيدو اس. تقب. عندنا هنايا écrit au pluriel le mot. écrit au pluriel le féminin des mots suivants. هنا العكس يعني غادي نكتبو au pluriel le féminin: un chanteur, des chanteuses, un danseur, des danseuses, un sauteur, des sauteuses, un instituteur, des institutrices. des institutrices. هيا كتبتها لكم des institutrices. لا شنو هي الكلمة اللي من بعدها؟ un éditeur des éditrices مخرجات أو منفذات. هنا دي institutrices هما المعلمات. دي سوتوز راهم القفيزات. المهم أبناء التلاميذ كنظن أنني وضحت لكم هاد لوكتوغراف هذا ليفالياسيون دياغنوستيك شرح كامل. كنتمنى تفهموه وتركزوا عليه. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.